ادعمونا ب like للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عودة من جديد، تحياتي لكم والتقدير وتبارك الله عليكم، ورمضان مبارك سعيد. أيمن ولد مدينة تمارة، الأم ديالو اليوم حاضرة يعني في هدف واحد السبيطار اللي دار فيها أصغر طفل، يعني اللي كيقولوا عليه أصغر نصاب. أيمن اللي من مدينة تمارة راه دار العملية مسكين وخرج على خير وبخير. وحشومة الإنسان يقول على شي واحد صغير بالله أنت نصاب، يعني حنايا ما مولفاش لينا كنقولوا لشي واحد نصاب وهو مازال صغير. المهم كاين الناس اللي غادي تقول لك لا راه نصاب ولا كذا. المهم اش دا لك انت الا كان هو نصاب؟ شنو دا لك انت اخويا، ولا شنو دا لك انت يا اختي؟ شحال ديال الانتقادات كنشوفهم يعني في التعاليق، يعني راه حشومه وحشومه بزاف. الا كانت دالك شي حاجة خرج بشي تصريح وقول بالله دالي داك السيد باش نشدوا الادلة، لحقاش ماشي غير اجي وقول نصاب على شي واحد. غادي نشوفوا اليوم يعني الام ديال ايمن وهو يعني مسكين خرج من العملية ودار العملية وتمت بنجاح الحمد لله على سلامته، والله يخلي له مهمته ويخلي له ما عزيز عليه. نشوفوا الام ديالو، وتحياتي لكم وتبارك الله عليكم. كملوا الفيديو حتى الاخر وشجعونا، بارطاجيو الفيديو، ديروا شي like، شي commentaire زويون. تحياتي لكم ورمضان مبارك سعيد. نشوفوا الام ديالو شنو كتقول في هذا التصريح هذا ونرجعوا لكم من بعد. خوتي وخواتاتي تبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر. وكنتمنى من الله نخرج من هذه الازمة. انا دابا تنعالج الولد، وانا اليوم عندي العلاج ديالي انا وما مشيتش في سبب ولدي. انا عندي الاهم في الدنيا هما ولادي، عندي جوج ولاد راه نقتل ونذبح عليهم. غنجيكم من الاخر، انا مريضه بصح، وهما الدواسه ديال العلاج ديالي عندي منشكره، انا غنتابع قانونيا. علاش دعيتك الله في الاول فاش تجرأتي وقلتي الكلام اللي ما هواش علينا حنا كبار، ما كبير على الله، ولكن ملي تجرأتي ووصلت الهضرة على الدري الصغير وناض الراي العام كامل، ناض المغاربة كلهم تيهضروا بالسوء على الدري. فما نحل التليفون تلقى في الواتساب النصاب، النصاب اصغر نصاب في العالم. انا راه يبان لي بنادم قدامي ناكلو بسناني. علاش انت هنتو هاد الدري، هاد الدري البريء اللي ما عندوش مسكين، ما عندوش اللي غيحميه، عنده الله سبحانه وتعالى. وانا مورا المشه الا قصوا لها ولادها راه تعضكم، المشه راه كتهز ولادها بسنانها. انا راه هكاك، انا ربي العالم بيا، انا راه مريضه ماشي صحيح، وانما هنتو الكرامة ديالنا وهنتو الدري الصغير تما تعصب، زعما تجيو قدامي وتقول هذيك الهضرة ما نعقلها وباقي الان تنقولها. لان علاش هذاك خينا اللي دار هاد المشاكل هذا وصلنا لهاد الحالة ونشرنا مع الناس وداك الشيء وكيقولوا الهضور اللي ماشي هما هذوك، هذاك حسابه هو الاخر غنتابعو قانونيا وما غاديش نزقلك. لان علاش لحقتي العظم؟ كون عا مشيتي بحالك قلت لك لا يعني لا، قلت لنا يلاه معنا الكازا، لا ها هما من وزارة الصحة مالهم جيت عندهم، يلا ها هما دابا انا كاين وسط السبيطار ديال وزارة الصحة. انت ما نتيقش فيك، لان ما الله اعلم ما نتيقش فيك وربي كبير. وكنتمنى من الله يشافي ويدعو معاه خوتي المغاربة، لان ايمن الحمد لله راه يلاه خرج. وهادشي اللي بغيت الدعوات ديالكم باش ان شاء الله يتشافى ان شاء الله، غيكون بخير ما تخافوش، داير الحمد لله داز مزيانه، وبقى مازال بقى ليه الخصيه الثانية. دابا الخصيه الاولى بديناها داز بسلام، وبقى الثانية ان شاء الله في الشهور الجايين. الحمد لله على كل حال. دابا الحمد لله راه دوزنا هاد العملية، وكنتمنى من الله غير يتشافى ونوض من هاد المحنة هادي باش يمشي يقرا، عنده المدرسة وداك الشيء خصو ضروري يمشي باش يقرا. عنده 8 سنين ايمن، ماشي 30 عام، واللي قال عنده 30 عام الله راه تيشوف. انتي علاش ايمن خرج بواحد التصريح ديالو؟ هو صغير، هو طفل صغير وعنده العقل تبارك الله، الله يحفظه ويحفظ جميع المسلمين ولاد المغاربة كاملين. ملي دابا نتوما ما لقيتو ما تقولوا، كتقولوا عنده 30 عام، 26، 27، راه بزاف، راه الله ما كيبغيش بحال هكا. انت الله هو اللي خالقو، ماشي نتوما اللي خلقتوه باش تقولوا عليه هكا. راه ما خاصكمش تقولوا هكا، حتى تشوفوا بعينيكم عاد تحكموا على الانسان. وثانيا كتقولوا ما مريضش. ها هو، شوف بعينيكم. الا كاين شي واحد غيبغي هاد البلاصة هادي، راه اللي بغى هاد البلاصة الله راه تيشوف. هو الحمد لله داكشي بالتاكيد، حنا ما تنكذبوش، واللي كذب راه الله كيجازي على حسب الكلام ديالو. حنا ما تنكذبوا ما والو، واخا قلتوا لينا هذاك الهضور نصابين وما خليتو ما قلتو ولفقتوا التهم بزاف من اللي كتقول له شديتو 60 مليون، هذا تيقول شديتو 30، الدري درتو عنده 30 عام 27. المهم على كل حال انا ولدي الحمد لله كنطلب الله يشافي وشافي جميع المغاربة. هو الحمد لله دخل العملية والحمد لله هو بخير وعلى خير. كنتمنى من الله غير يتشافى والله يجازيكم والله يخلي لنا سيدنا، ودعوا معاه بالشفاء العاجل ان شاء الله. وكنشكر وزارة الصحة وكنشكر داك الدكتور الله يجازيه بخير، هو اللي اعتنى به وداك الشيء، وكل ما دار الخير الله يجازيه بخير. هذا الشيء اللي نقول لكم. والحمد لله على كل حال راه باقي الاسلام عندنا في الدنيا الحمد لله. حنا خوت مغاربة، وما خصناش ناكلوا اللحم بعضياتنا، خاصنا نكونوا متضامنين مع بعضياتنا. كما كتشوفوا الخوت، يعني هذا الشيء هذا اللي قالت هاد السيدة هذا، يعني هاد السيدة هذه عفوا، يعني كله غادي يكون صحيح. علاش؟ حيت شحال من واحد ملي كيكون باغي يجي يدير شي خير، كاين الناس اللي كتوقف ضده، ولا كاين الناس اللي جات عند هاد السيدة قالت له ما بدي هاد مول الشكاره راه ها هاد السيد هذا ما يصلحش لكم، هذاك الشيء باش ترددات الام. يعني واخا ترددات ويعني ما بغاش تمشي معاك، ما غاديش نقولوا عليها نصاب ولا نصابه ولا، يعني هاد الشيء هذا راه ماشي يعني من الثقافة ديالنا، هاد الشيء هذا ما كنقولوش حنايا. لهذا خوتي وخواتاتي بارطاجيو هذا الفيديو هذا، الله يجازيكم بخير والله يشافي هذا الوليد هذا والله يخليه لميمتو. وكما كنقول لكم اللي يعني دا شي، الا كان دا هاد الوليد هذا دا شي حاجة لشي واحد يخرج في شي تصريح، راه كاين التليفونات، كاين يعني عندك الحق انك تهضر، انك تعبر عبر التواصل الاجتماعي، يعني عبر على راسك. الا دارك شي واحد شي حاجة عبر على راسك، ماشي نجيو ونقولوا نصاب. حنا عارفين بلا الشعب المغربي عزيز عليه هادشي ديال المشاكل. اي واحد بغى يدير شي قناة وبغى يدير شي محتوى يدير فيها هادشي ديال الصداع والمشاكل، قلتي لي قلت لك قال لي هذا، طلع لك القناة بالزربه. اللي بغى يعني يدير بحال هاد المشاكل هادو، يعني حنا كنبغيو نركبوا على الموجه، يعني انسان كيبغي يركب على الموجه دغيا قالوا عليه نصاب، دغيا قالوا عليه راه حشومه، والله الا حشومه. تحياتي لكم والتقدير اخوتي، كنتمنى من هذا الفيديو ده يكون عجبكم ان شاء الله. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم.